يكون عندك مشكل مع العامل، يا عندك مشكل مع الداخليه، وخصني نتشاور مع الداخلية واش نعطيك تزكيه او ما نعطيكش تزكيه، parce que نتشاور. اه، نتشاور parce que علاش يقول لك؟ باش اللي قالوا لي OK نعطيك تزكيه وخدم وراه غتنجح. قال لي اللي ما بغاوكش هما، واخا نعطيك التزكية راه غنضيعك. هكا. هكا قالها لي، غنضيعك parce que ما غتنجحش، حيت هما اللي ما بغاوش باش تنجح، راه ما غتنجحش. وهذه الهضرة ديالو. لا سي مصطفى. أنا واخا ما جاتنيش، لا. هذه هضره صعيبه، خطيرة بزاف. لا، هو قال لك انت وقع لك سوء فهم ما بين لا لا. عبارات لا، المشاورات. شوف، واخا ما نقدش نهضر بالعربية مزيان، mais داكشي اللي هضرت، واش دابا واحد دابا شنو غتفهم انت دابا؟ دابا انت غتقول لي شوف، انت كان عندك مشكل مع العامل، دار ضجه، خصني نتشاور مع الداخليه. خصني نتشاور. اه، خصني نتشاور مع الداخلية حيت ما بغيتش نضيعك. حيت بغيتش نضيعك. ما بغيتش نضيعك، انت خويا وحبيبي وما بغيتش نضيعك، نتشاور معاهم واش يعطيوني ال OK اللي كنت انت ال OK باش نعطيك التزكيه، نعطيها لك وسير خدم على راسك. mais اللي قالوا لي لا، واخا كاع تنجح ما غتنجحش، وانا ما بغيتش نضيعك. عمرك ما قلتي تهضر بهاد التفاصيل. هذه اول مرة غنقولها. هكا بهاد. parce que هو كذاب، هو كذب عليا. دابا هادشي اللي قال البارح راه ماشي انا حماق، راه ماشي ما كنفهموش كاع، راه عندنا 53 عام، راه عنده 3 سنين كبر مني. زعما شنو كيردنا بالروش؟ كيردنا دراري صغار؟ حنا ماشي دراري صغار، حنا واخا ماشي سياسيين ناضيين، mais عندنا expérience في الحياه. واحد ما يهضر معاك، واخا يهضر معاك شيء، نعرفوا شنو كيقصد. وهذا الشيء اللي قصد هو قصد هذا الشيء. قلت له صافي، كاين مشكل. انا كنسحابني هذا الشيء يمكن normal، بحال هادشي ما دابا ملي كنفهم ماشي normal. وهو انا شنو كنظن؟ هو ما عندوش الوجه باش يواجهني، يقول لي نعطيك ولا ما نعطيكش، وكيتخبع مول الداخليه.